Hi everyone, hi beauties, j'espère que vous allez toutes super bien. في الفيديو اليوم باش نعمل لكم ان try on haul نتاع dresses. دونك نتابعوا فيها عندكم برشا راكم تعرفوا قد ايه نموت على الروب وقداش نلبسهم سورتو في لي سيزون هذوما ربيع وصيف. وفوالا المرة هذيا عملت une sélection de 10 robes différentes على الاونلاين شوب نتاع فاشن نوفا. وفوالا j'avais envie de les partager avec vous, نلبسهم لكم نوريهم لكم نحكي لكم على les détails اللي فيهم. C'est tout, si vous êtes intéressés اقعدوا معايا. دونك هذيا سي اون روب ان تشين ياسر عجبني الموديل نتاعها سورتو الكوب نتاع لي مانش نتاعها كيفاش هكايا اوفر سايزد والبوست نتاعها زاده من الفوق هكايا جيرلي وستايلش. الروب هذيا تخيلت روحي طول نلبسها مع دي سنيكرز وشعري يبدا هكايا بوكلي سورتو في السيزون نتاع الربيع. و جي فريمون اد دو لا ستيلي على خاطر الروبه ياسر مزيانه ياسر سامبل ومن طون هكايا عندها ان ستيل هكا ديفيرون وكل. وانا بيرسو ما عنديش برشا روب معناها في الجين دونك جو سوي رافي دافوار تروفي كلكو شوز اللي عجبتني على الاخر. حاجه اخرى القماش نتاعها هكايا ستريتش. الغابة هذيا باغ كونطخ سي ان كو دو كور ملي ريتها في السيت ضربت فيها طول وكان يلزم لي انا ناخذها. بريمو اللون نتاعها سي اون كولور كو جادور هكايا لو بلو بيبي. دايوغ عندي برشا حاجات في اللون هذايا ديما كي نلقى سويترز ولا روب نشريهم عينيا مغمضه. والحاجه الثانيه هي الكوب نتاع الخياطه نتاعها سورتو البارتي الفوقانيه اللي هي هكا كيما الكورسي. وكان تابعوا فيها عندكم برشا راكم تعرفوا لي انا نموت على الكوب نتاع الروب هذوما وزيدا كيف ديما نشريهم عينيا مغمضه. نحسهم هكايا يزامبي لا بارتي نتاع البواترين سورتو في الكام تاعي انا اللي ما عنديش اون فورت بواترين. والحاجه الثانيه هكايا يزيدوا يعرضوا الكتاف. سينو القماش نتاع روبا ستريتش ما يمشي مع البدن وهذيك داير حاجه تعجبني برشا في فاشن نوفا اللي هما يقراو حساب البنات الكيرفي كيفي انا. سينو مع روبا ذيا كان في صوره ما اذا عجبتكم انا جو فو كونساي باش تلبسوا معاها هكايا دي سوفيتمون اللي هما يبداو نيوت والا في اللون نتاع الروبا ذيا خاطر القماش شويه ترانسبارون سورتو كي تحطوا في الضوء. الروبه ذيا لي مانيفيك. الكوب نتاعها ياسر محليها اللون نتاعها ياسر مضخم وياسر مزيان. القماش زادا ياسر طياره هكايا ساتيني وعلى الفيولي وكل نتصورها في الصيف هكايا مع بونزاج تجي ياسر تفتق حاجه بركه. انا تويكا جي بري كلكو كيلو من اللوك داون والخدمه في الدار وكل شيء دونك حسيتها هكايا جاتني مكبوسه شويه سورتو في النيفو نتاع كرشي وليونش نتاعي. عجبني برشا ديتاي نتاع ظهرها هكايا كيفاش عريان وكل الاكس هكايا بالليسز نتاعها. البوست نتاعها من القدام زادا ياسر سكسي ياسر مضخمه تجي هكايا ميدي فيها فونت في الكويس. الموديل هذايا سي ان كود كور دوبي اكس طون عندي برشا ملي لوج فيه. ريتها مرة في بنترست وقعدت في مخي وفوالا جو فيني بار لا تروفي في فاشن نوفا. جي هكايا اوف شولدرز ليدين نتاعها هكايا ايفازي شويه ستيل نتاعها شويه هكايا بوهو او ميم طون ويتشي ستايل. فيها برشا هكايا ليسز من الفوق من القدام من اللوطه مي مش هذوكم اللي حلو يسكروا روبه. فيها سلسله من التالي دونك الي فريمون تري براتيك. فات هي روبه وحدها ديجا ستيلي معناها ما يلزمش واحد يعمل ان ايفور هكايا باش يردها معناها محليها ولا حاجه. بيوتيز الروبه هذيا في بارتي من التوب 5 نتاعي. اكثر حاجه عجبتني فيها هي لو نتاعها هكا كاينو بوستي فيها كلايسز ياسر جويد. اللون نتاعها ياسر مزيان نيود يمشي برشا مع البرونزاج و ان بلوس لي كولور باستيل اللي فيها زادا هكايا يلغابيل السبرينغ والسامر ينجم واحد يلبس مع دي ساندال. واكثر حاجه عجبتني فيها هي ستيل نتاع الخياطه نتاعها. كاينها هكايا عملت لي une sorte de camouflage لي بارتي اللي انا مانيش اليز بيهم تويكا. وفوالا معناها سي اون روب كي اي بلوتو رومانتيك سكسي هكا شيك شويه. هذيا معناها سي اون روب اللي واحد ينجم جوست يلبسها باش يسهر بها والا باش يخرج يتعشى بها في بلاصه هكا شيك وفوالا. دونك الروبه هذيا كيما تنجم تكون ايبر سامبل كيما تنجم تكون ايبر سكسي. الستيل نتاعها هكايا انسبيري شويه من كيم كارداشيان وكالي جانا. الكوب هكايا نتاع اون روب مي لونغ اللي هي اتروات تمشي مع البدن. الفونت اللي فيها من التالي الظهر نتاعها هكايا العريان وسورتو اللي الروبه هذيا تجي في سيت معها لو جيلي اللي هو بلوز او موان ايفازي على البدن باش يحط هكايا اون فالور الستيل نتاع الروب وسورتو الكيرفز نتاع البدن.
اللون. سينون القماش متاعها ستريتش، اللون متاعها هكايا بلو، تجي هكايا فيها فانت ملتالي باش كي تبدا تمشي وكل تبدا فريمون أليز على الاخر. وفلا الروب هذيا نروح نلبسها مع دي سنيكرز ولا مع دي تالون كيما في الفيديو. الروب هذيا هي روبة اللي انا لبستها تويكا، اللون متاعها ياسر عجبني، لو فيرسوج طالع برشا البيريود هذيا. اللي عجبني زادا في الموديل متاع الروبة هذيا اللي تظهر كاينها دو بياس، معناها كاينها من الفوق شميز ومن اللوطا هكا جوب اتروات اللي قصيره. نرى روحي نلبسها برشا في البيريود متاع البرانتان، سورتو هكايا مع دي سنيكرز ولا دي كونفيرس، تعطي ان كوتي فيمينين en même temps هكايا شيك شويه. والروبة ذي نتصورها تمشي مع لي مورفولوجي كل كسوسوا عندكم دي كيرفز ولا ضعاف ولا طويل ولا قصار. لو موديل متاع الروبة هذيا ماهوش جملة كيما لو ستيل دو روب اللي انا مستانسة بيهم ومستانسة ديما نلبسهم. ان فات هكا كاينها اون سورت دو شوميز طويلة والا هكا انسبيري شوية من لي روب دو بلاج، ما نعرفش حاسيلو ما ان توكا ديكونتراكتي على الاخر، وهكايا تحسها اكبر شوية من البدن مالغري اللي خديتها في تاي ام، تاي متاعي ديما في لي روب. سينون اللون متاعها ماهوش جملة كيما في الفيديو، تحس هكايا لو فير متاعها اكثر شوية على الكيوي على لو فير انيس هكايا وكل ياسر مزيان اللون متاعها. والقماش متاعها هكايا ساتيني. سي اون روب كو جو بوري بورتي معناها او فور اي ميزور كل يوم هكايا مع دي بالغين والا هكايا دي ساندال بلا وكل. تنجم زادا تكون هكايا اون بيتيت روب متاع شويه بيان سور نطويلها شويه لي مانش متاعها بور لا روندر هكايا اكثر شويه ديكونتراكتي وبوزي. راهو تجي فيها هكا ان بيتي نو على الجنب، طويله بالكدا. تنجم انتي تحكم في الفونت متاعها وفي الحاله متاعها من الفوق، معناها تساكر فلس ولا تحلهم. الغابة ذيا ياسر حلوة ياسر مزيانة، ما عندي فيها ما نقول. الالوان متاعها ياسر حلوين، عجبتني برشا لا كومبينيزون ما بينات البلو والمارون. لي كوب اللي فيها هكايا كيفاش اليدين متاعها ايفازي ومن بعد يتشدوا من بعد لي فولون من اللوطا، السانتور اللي في التاي، الكوب ان في اللي من الفوق، لي ديتاي اللي فيها ياسر زينوها وهكا تحسها شويه جيرلي او ميم طون مضخمه. حاجه بركه اللي لوطاني متاعها ترانسبارون، دونك سوا واحد يلبس دي كولون باك والا هكايا دي ليغينز والا ان شورتي كان لي الدنيا سخونه باش يحس معناها روحو أليز فيها ويحوز بها أليز على الاخر. تتلبس مع دي سنيكرز، تتلبس زادا مع دي بوتين. سينون ان سكي كونسيرن الفي كات ينجم واحد جوست يسكرها بمساك. Donc هذيا c'est une robe qui est très différente من les robes précédentes. هذيا تمشي أكثر soirée, enterrement de vie de jeune fille, mariage, fiançailles، معناها متاع événement كيما هكاكا. ماهيش طويلة على الآخر ومش قصيرة كيف تجي تحت الركبة. فيها نفس الفونت ملتالي باش كي تمشي تبدا فريمون أليز. وفوالا التيسيو متاعها كله دي بايات، فيها برشا دي كولور هكايا بلوز او موان باستيل، الالوان متاع الصيف نتصورها مع البرونزاج زادا كيف تجي ياسر مزيانه. وفيها هكايا لي بروتيل من القدام وما يلزمهاش افور كبير برشا بور لا ميتر ان فالور، خاطر هي ديجا بلي بايات وكل شيء تحسها روبه كامله. جوست هكا دي تالون او دي بوكل دوغاي اللي هما خفيف ولا هكايا متي كولي اللي غاتي شويه الديكولتي من القدام. وفوالا دونك فوالا بيتيز، هذه هي الفيديو متاعنا متاع اليوم. جاسبر لي كيما العاده عملتو معايا جاو. كان عجبتكم الفيديو خليو لي ثامز اب نفرح برشا، ولا ان كومونتير كان عندكم اون كيستيون ولا اون سوجيستيون. سينون ماذا بيا لو كان تقولوا لي انا هي احسن روبه بالنسبه لكم نتوما 1 2 3 حتى ل 10. وكهو نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجايه. باي باي.